ليكو هاي هذا صعدون هابر ما زاد. لا هذا ما أشكل أسود مات منه كحلة. عم صاروا دسروا يلي كانوا ستة ولا كانوا ستة، كانوا أول الأول كانوا ستة، عم صاروا أربعة، عم صاروا ثلاثة، عم صاروا اثنين. فهذا عيزوز حلويات، بس هي عم تضربه وما بدها. هذا الأسود يحب، هي تحب الحلو. هذا الأسود شو اسمه؟ ما بعرف شو اسمه. بسان السارع الأسود هذا الكبير خربصني. وهي عم تزوزه حبيته. هلا هيك ستة هيك وحلويات ليكو نايمة. هلا أطفالها يا حرام ليكي ليكو يا حرام نايمة. ف لينا ما هذا سعدون هبل عم يتزوجها. ما بدها اياه. وهاي حلويات. عشقوني قط الشارع. ها على حساب. okay يا لينا، هذا منو سعدون هبر؟ لا. ليك شو يعمل؟ ينظف حاله مشان يصير جميل وتعجب في حلويات. لينا صغيرة ما سعدون هبر. بس حلويات ما بتحب. نعم صبنتي. يلا هاتي الكاتشب. شو بك؟ عمي خلص ما بقى ينزلوا، ما بقى ينزلوا، قالوا له اكلت كثير ما بيسوى ده كله سكر. هيك عمل البطاطا. لك انا حطي شوي وشوي كله. لكم يا حرام حلويات يا حرام. ما تنسوا تحطوا لي like واشتراك. ولكم لحظة شوي. لينا لينا تحطي لي هذا المعقم اللي فوق. صوبانات؟ ايه. شو بدك المعقم؟ نحطه على ايدي وتصير ايدي زميلة بالاخير. ايه ما هذا وزي وزي لونه ابيض، ها لابس اسود. تعال فرجيكم. طيب يلا تعال. لحظة، معركة معركة معركة. شو؟ اتركها ولا؟ اتركها، ما بعيد بعيد. يا حرام يا حرام ليك يا ليك لينا كنت جاي على حلويات سعدون هابر قام بصير ايده خاف منه. حرام. هي نروح عنده، روح يا زبان زبان زبان. كيف يطلع علينا. لينا ولك شو صار؟ شو صار؟ زي سعدون هبل حلويات قام خاف من حلويات اللي ايده هيك. بعد انا قلت له.